الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك يا حضرت أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الصلاة والسلام عليك عمر رضي الله تعالى عنه الصلاة والسلام عليك يا مسلم موسى مولى علي رضي الله تعالى عنه الصلاة والسلام عليك يا أم فاطمة خاتون الجنة رضي الله تعالى عنها الصلاة والسلام عليك يا حضرت إمام حسين رضي الله تعالى عنهما الصلاة والسلام عليك بارا إمام الصلاة والسلام عليك 14 मासूम الصلاة والسلام عليك يا सौकाए करबला الصلاة والسلام عليك हमारे السلام عليكم يا خادم النماز चिश्ती संजय यासी सजना राहत वासन बलिया कराम الصلاة والسلام عليك قوم يا पाक पढ़कर बिस्मिल्लाह كما صليت على ابراهيم وعلى ال محمد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد